جديد طيور الجنة في الأسواق. الإصدار المميز يا أستاذ للمنشد مجاهد هشام. بالاشتراك مع الأطفال أسامة النفعة. ضحى الهندي. بشرى عواد. الآن احصل على نسختك الأصلية ذات الغلاف الجذاب. افتح عينك يا أمور واسمعنا شو بنغني، واعرف شو معنى حبسوط عقرب طيور الجنة. متوفر على كاسيت وسيدي ودي. اطلبه الآن من مؤسسة طيور الجنة أو من أي وكيل لها في العالم.